السلام عليكم خاوتي، جبنا لكم السلعة اللوزي محبوبة الجماهير. دخلتنا quantité، كي تهدر على quantité تهدر على عبد الباسط. مرحبا بكم خاوتي، راه ديما جديد في الزورة. دخلتنا زورة fort، زورة ما شاء الله. مرحبا بكم، هاي كاينة محلولة، دوك نحلو لكم تشوفوا qualité وبها ويحكي لي على ال quantité. هذه راهي ما كانش كيفها في السوق. شوف طول وعرض وجهه مقطنه هذه، الله يبارك. أوه سبحان ربي العظيم، هذه فيها 2 متر على 2 متر 40 وخشينه. هذه دوك نديرو لكم فيها prix، هذه صولديناها لكم باك خاوتي، هذا prix مش راح تلقاو. les couleurs تاعها fort. شوف فيها ال gris هكذا، فيها ال vert، فيها ال bleu nuit، فيها les motifs. واخا سيدي حيتكم تشوف، ها هل خاوتك يشوفوا اسعار جد مغريه. شوف شوف، سبحان ربي العظيم، couleur fort تحفة الناظرين. شوف شوف الله يبارك. شوف هذاك ما تلقاوهاش خاوتي، ياه تلقى فيه حتى اي حانوت في ولاية برج بوعريريج. مرحبا، ذي السومه ما تلقاوهاش. هذه وحده 260، 4 مليون خاوتي، prix ارض. هذا راه prix ارض، 4 مليون خاوتي. à finition بها كلش تحفه. هذه منو من نبيعو فيها 350، 340، هنا عندنا غير 260 وخشينه. او fort fort، هذه راهي خشينه خاوتي وفيها الالوان وكل. هذه منو نبيعو فيها 350، 450. شوف ال rose تاعها. هنا عندنا واحدة 260 تدي 4 مليون، prix ما تلقاه في حتى حانوت. واحكي لي على ال quantité، راهي quantité fort. هنا كي نجيبو لكم سومه نجيبوها بال quantité. هاي مازالت الروج تاعها، ها مازالت البوردو. هذه bordeaux fort، هذه fort، هذه fort. مرحبا بكم خاوتي، ومازالت الروج تاعها. اوه هذا الشق اللون الاحمر جبناها لكم 260 برك، 4 مليون. مازالت الكروفات تاعها. ارواح خاوتي ارواح، هذا راه prix ما تلقاوهش. كي نقول لكم prix ما تلقاوهش، prix ما تلقاوهش. 260، 4 مليون عند محلات عبد الباسط. زيدو نذكركم بعنوان المحل، رانا متواجدين في طريق اللور فوق la clinique بالولي en face lycée premier novembre. مرحبا بكم خاوتي. ماناش حابسين عليها غير جديد.